ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. كيفكن يا حلوين؟ اليوم جبت لكم طريقة كيك كتير سهلة. أول شي بنحتاج لكوب من الطحين، نص كوب من النشا، طبعا هدول ننخلهم مع بعض، ظرف من ال baking powder وظرفين من الفانيلا، رشة ملح صغيرة، ربع كوب من زيت النباتي، وعلبة الصودا ما تحطوها كلها، 3/4، 3/4 علبة الصودا. وهدول المكونات لازم تكون كلها بحرارة المطبخ، يا إما بتخفقوا على الخلاط الكهربائي أو على إيدكم، ما بتفرق أبدا. أنا حطيت 3/4 الخليط بالقالب، بعدين تركت ربع وحطيت عليه معلقة من الكاكاو وخلطتهم كتير منيح وضفتهم للخليط مثل ما شفتوا، وطلع عندي ألذ كيكة وأنجح كيكة عن جد، كتير كتير ناجح. بتمنى تجربوا وتعطوني رأيكم. سلام.